أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من في السماوات عظمته، يا من في الأرض آياته، يا من في كل شيء دلائله، يا من في البحار أجائبه، يا من في الجبال خزائنه، يا من يبدو الخلق ثم يعيده، يا من إليه يرجع الأمر كله، يا من أظهر في كل شيء لطفه، يا من أحسن كل شيء خلقه، يا من تصرف في الخلائق قدرته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب.